تخيل إنك ممكن تكون عايش مع ولادك حاضر لكن غايب. تخيل إنك ممكن تكون بتاكل معاهم وإنت مش موجود، وبتنام في نفس البيت لكن مش شايف حد. إحنا النهاردة كل واحد قدام شاشة، كل واحد مشغول في وادي، قاعدين جنب بعض لكن بنشتري سكوت بعض في الشاشات. كل واحد ملهي. أصعب شعور ممكن يعيشه إنسان إنه يكون حاضر وغايب في نفس الوقت. شاشات ما فيهاش حنان وما فيهاش دفء. خطر على أولادنا، مش خطر من اللي هيشوفوه، لكن خطر من الجفاء، من البعد. خطر لأن ابنك بيكبر قدامك وانت تتفاجئ إن هو كبر وانت ما لعبتش معاه. كبر وانت ما خدتش بالك منه. هو كبر امتى وبقى في سنة كام؟ طب والسنين دي عدت امتى؟ كلنا بنمر بنفس المشاكل دي، مشغولين بنجري، كل واحد في حاله الله يعينه. لكن عايزين حتى الساعة اللي نقعدها مع بعض نسيب التليفون، نبص لبعض، نحكي ونتكلم، نسمعهم النهاردة علشان يسمعونا بكرة، نعيش معاهم اللحظة ونستحملهم علشان بكرة يستحملونا. عارف يا صديقي ايه الوجع الحقيقي؟ ان لما ابنك او بنتك يمروا بلحظة خوف وانت مش موجود، بلحظة عايزين يكونوا يحكوا فيها عندهم مشكلة او عندهم أزمة، واحنا ما بنسمعش او مش فاضيين نسمع، مشغولين. عارف ان ابنك او بنتك مع اول باب يحكوله ويسمع لهم هيروحوا له. اول كلمة حنان تتقال من اي حد سواء انت بتحبه او ما بتحبوش، ابنك هيتفاعل معاه وبنتك هتحكي وتروح معاه. وبدل ما يجروا عليك ويحكوا لك انت او انت يا ماما، يحكوا لحد غريب ونرجع نقول امتى ده حصل، وتلاقيهم سكتوا وانعزلوا وعاملين عالم لوحدهم ويصرخوا في وشنا محدش له دعوة بينا. سيبونا في حالنا، روحوا لحالكم، اشتغلوا وضيعوا وقت. محدش هيسمع منهم ولا حد هيعذرنا. ابنك لما يكبر مش هيقول بابا كان بيجمع فلوس، ولا هيقول سابلي اللي انت فاكره من ابوك كام صورة وكام ذكرى. ابنك نفس النظام، هيفتكر الصور والذكريات، مش هيفتكر الفلوس قد كده. هي الفلوس حلوة مفيش مشكلة، لكن مش دايما حياتنا تكون جري. أو الساعة يعني اللي هناخدها أجازة من الشغل أو من جمع الفلوس، نعمل لهم وقت خاص بيهم، نسمعهم ونتكلم معاهم. ده واجب علينا على فكرة. كم مرة بنتك أو ابنك جم عليك يتكلموا وإنت ما سمعتوش؟ كم مرة قلت له مش فاضي وأنا مشغول؟ كم مرة مسكت تليفونك وما شفتش اللي قدامك تعبان ولا بيمر بأزمة؟ بنستغرب من قسوة ردودهم علينا، وبنغضب لما كلمتنا ما يبقاش لها هيبة جوا بيوتنا، وبنحزن إن الطفل ما بيسمعش النصيحة، وإن البنت مش عايزة تسمع لحد. الطفل بيشوف السلوك، شافونا غايبين فتعلموا الغياب. بقينا عارفين كل حاجة عن بره، ترندات والأخبار والكورة. ولما نيجي نقعد عشان نكلمهم عن ربنا، عن الصلاة، عن صلة الأرحام، عن الأقارب اللي ما بقوش يعرفوا أساميهم ونسيوهم، بنحس إن الكلام تقيل على لساننا وتقيل عليهم، مش عايزين يسمعوه. لأن القلوب جفت والبيوت بقت عاملة زي الفنادق المهجورة، أدوار فوق بعضها وأوض كتير وربك وسع، لكن ما فيهاش حنان. الكل عايش فيها بس محدش بيقابل حد. البيوت مش مجرد جدران وعفش غالي وأجهزة حديثة، البيوت هي الناس اللي بتسمع لبعض. يا ريت نصلح اللي انكسر قبل ما يفوت الأوان، قبل ما الوقت يسرقنا. اقفل شاشتك دلوقتي وبص على ابنك وبص على بنتك، بص في عين ابنك واسمع بنتك كويس، ورجع لبيتك الروح اللي انطفت. مفيش حاجة في الدنيا كلها تستاهل انك تخسر نفسك وعيالك عشانها، حتى لو شغل ووظيفة، حتى لو فلوس علشان ياكلوا ويشربوا. آخر مرة قعدت مع ابنك كانت امتى؟ وآخر مرة سمعتي فيها بنتك كانت امتى؟ حتى لو بعيد ومسافر، تليفون ممكن يحل المشكلة. لكن احنا النهاردة حتى لو اتكلمنا في التليفون، عيالنا بيكونوا مستنيين المكالمة هتخلص امتى
آخر مرة قعدت معاهم إمتى وسمعتهم بجد من غير ما تبص في تليفونك؟ يا ريت تشاركوني مشاعركم وتجاربكم في التعليقات، يمكن كلمة منكم تصحي قلب أم أو حد غافل يعني. حبيت أتكلم معاكم في الموضوع ده النهاردة علشان أفكر نفسي وأفكركم بأهمية الجلوس مع أولادنا قبل ما يفوت عمرهم أو يفوت عمرنا اللي فعلا بيفوت. نشوفكم على خير في رعاية الله.